السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة التوأم. اليوم جينا لكم فيديو جديد والثاني في vlog جديد. على بالنا بلي طولنا عليكم وتوحشتوا المقدمة تاعنا، mais ما نسيناكمش. واليوم جينا لكم فيديو جديد و vlog جديد مع العائلة، وكانت معنا ضيفة اللي هي صاحبتنا امال، ونوجهوا لها تحية من هذا المنبر، نقولوا لها نحبوك بزاف وفوتنا معك des bons moments شابين بزاف، surtout كي لعبنا هذا ال tamponnage. واللي ساكنين في سيدي بلعباس غادي يعرفوا هذه بلاصة وين جاية، في ال lac. داروا les jeux جدد vrai شابين ولعبنا بيهم وتمتعنا، وما كانش البرد اللي يقول لكم كاين البرد في ال lac. رانا في الشتا ومنا حنا وصلنا مع المغرب وحسينا بالدفا، ما كانش كاع برد، surtout كي تقربوا لل lac vrai دفا. المهم فوتنا des bons moments شابين، كلينا، قصرنا، لعبنا. وبين قبل ما نخرجوا ولا نوصلوا لل lac كوموندينا المحاجب من عند مول المحاجب سيدي بلعباس، parce que ما كاش لبنان كيفهم اللي جاي في الطلعة تاع جوهره. المهم حنا باش نقول لكم ونعلموكم في كل خرجه ما نراطوش المحاجب تاوعه، وباش نقول لكم اذا ذقتوهم غادي يقولوا لكم ادمان. انا خاطيني، انا قلت لكم. المهم درنا حاله مع امال وفوتنا des bons moments شابين بزاف، surtout مع هادو les jeux اللي داروهم جدد. المهم بغينا نقول لكم ونعلموكم باللي ما كاش غير هذا ال jeu، كاين بزاف des jeux داروهم جدد، وكاين كافيتيريا. الا بغيتونا نعاودو نروحو ونصوروكم كتبوا لنا في التعليقات، ما كاش مشكل. المهم هنا شبعنا تصاوير وماما شبعتنا تصاوير، ودرنا حاله مع امال، فوتنا des bons moments شابين مع la famille ومع صاحبتنا جديدة. المهم هنا جينا مشورين، وما كانش كي نكونوا مع خويا في تحويسه ولا دوره ما يطلقناش الغنى، امانه طلقنا الغنى ودرنا حاله. المهم هنا وصلنا la fin تاع فيديو، بغيت نقول لكم اذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الضغط على like وال subscribe وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.